واسمعوها عشان تعرفوا هم ليه بيخافوا من نبرة الإسلام تنطق. النبي عليه الصلاة والسلام يأتيه رجل يقول له، مش بقى حسني مبارك وحسين سالم وأحمد عز لا، يقول له: أرأيت لو جاء رجل يريد أخذ مالي، واحد جاي ياخد فلوسي. عارف أنا دلوقتي أقول لك إيه؟ أنا شيخ بقى كده، راجل لطيف وبتاع هدوء ومش بتاع، أقول لك: يا بني، وماذا تساوي الدنيا والفلوس يا بني؟ إنه عرض زائل يا ابني، لا تضيع نفسك. الفلوس إحنا اللي بنعمل الفلوس، مش الفلوس اللي بتعملنا. صح ولا لأ؟ هتضيع نفسك عشان شوية فلوس؟ معلش اصبر، ربنا يعوض عليك يا ابني. وعلى فكرة كل فلوس هتتاخد منك ربنا هيخلفك يوم القيامة، ومش يوم القيامة بس، في الدنيا كمان. اطمن، انت زعلان ليه؟ مفيش حاجة بتضيع عند ربنا، حي. هذا الخطاب لا أثر فيه لدين الله، أبركناه نحن لكي نعيش تحت أحذية الطغيان جيلا بعد جيل. إنما الرسول لما سئل عليه الصلاة والسلام: أرأيت لو جاء رجل يريد أخذ مالي، حتى ما قالوش لو الفلوس دي، لو مالك ده كتير دافع عنه، لو قليل خلاص. قال له: لا تعطيه مالك. قال له: لا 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 تعطيه، هو بمزاجي، هو مش جاي يقول لي هات فلوسك كده، ده جاي بسلاحه. قال له: أرأيت إن قاتلني، أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي، قال: لا تعطيه مالك. أرأيت إن قاتلني، قال: قاتله. قال: قاتله. أرأيت إن قتلني، قال: فأنت شهيد. قال: طب أرأيت إن قتلته، قال: فهو في النار. دين يستخرج معنى العزة من النفوس الأسيرة الكثيرة، يعلم الإنسان ألا يسمح بأن تمس كرامته. طيب أدي الفلوس. طب الضرب، واحد لقيته ماسك واحد وبيضربه بالقلم على وشه، أنا هخش ليه في الموضوع ده؟ ده أنا لو دخلت في الموضوع ده الله أعلم يمكن يسيبوه الضارب، يسيبوه هو ويمسكوا فيا أنا. ده كلام؟ أنا مستغني عن عمري زي بعضه، قلمين ياخدهم ويروح، إنما أنا هروح فين؟ إنما اسمع رسالة الإسلام عشان تعرف هم ليه قلقانين من رسالة الإسلام، لأنها بتستخرج ناس بتعمل رجالة شداد، بتعمل ناس مش مستعدة تقبل لا طغيان ولا افتئات على كرامتها. قال: لا يقفن أحدكم موقفا يضرب فيه رجل، ورجل واحد بس، ظلما، فإن اللعنة تنزل على من حضره حين لم يدفعوا عنه. يبقى لما اشوف واحد بس بيتضرب ما اقدرش اسيبه، ما اقدرش. وتقرؤون في سورة ياسين هذا النبأ العجيب، والله نبأ عجيب. وجاوبوني انتوا كده، ايه المعنى في كده؟ قرية مش فيها 3 علماء ازهر. احنا عندنا هنا لما يبقى في قرية في اسيوط ولا في سوهاج ولا في حتة فيها 3 4 علماء ازهر، ده حاجة عايز ايه اكتر من كده؟ انما دي قرية فيها 3 مرسلين، 3 انبياء، مش ناقصة يعني ارشاد للخير. اذ ارسلنا اليهم 2 فكذبوهما فعززنا ب3. حصل الحوار بين المرسلين وبين الناس كذبت المرسلين. ناقصين بقى يخرج لنا اخونا الكريم ده اللي طلع، ما تفهمش ده لو احنا موجودين دلوقتي، لو في عهدنا، واحد هيقول له: تعالى يا عم فلان، هي ناقصك 3 مرسلين، عايز ايه اكتر من كده؟ ما حلو كده، رايح تعمل ايه؟ انما يخرج هذا الرجل في سبيل كلمة الحق يقول: يا قوم اتبعوا المرسلين.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. سابوا المرسلين ومسكوا الرجل قتلوه قتل. محدش قال له هذا الرجل ما الذي ايه اللي كان دخلك تدافع عن المرسلين؟ وإنما بالعكس الرجل هو اللي قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. لو أن هذه الأمة يا إخواني تعلمت كيف تتربى بحق على أن إرادتها بيدها وأن أحدا لا يستطيع أن يلمس كرامتها، طول ما هم واقفين على رجليهم لا يمكن حد يلمس كرامتنا. إنما هم دلوقتي بيبيعوا فينا وبيشتروا.